غير باش نشرح لك واحد القضيه، راه هاد الدرس هذا عليه في الامتحان الوطني 5 points، يعني 5 النقاط هاد الوحدة كامله. فغتغمض عينيك، غتحلها، غتلقى ان الوقت داز. فما بغيتكش حتى يوصل شهر 3، شهر 4 عاد تبغي تفهم. من دابا حيد عليك الكهرباء، باش ملي تحيد عليك الكهرباء تحيد عليك من موراها الميكانيك وترجع ديك الساعة les ondes nucléaires. صافي الدراري، ما غنطولش عليكم الهضرة بزاف، غندخل نيشان في صلب الموضوع. هانتوما، الدرس كيتسمى dipôle RC، كيتسمى dipôle RC. بالنسبة للعربية كيتسمى ثنائي القطب RC. Donc dipôle ثنائي، dipôle ثنائي القطب RC. صافي، مزيان. اذا الدرس ديالنا كيتكون من R و C. خاصنا نعرفوا شنو هي R وشنو هي C. R déjà سبق لنا كنعرفوها من الدروس اللي كانوا قبل، ولكن انا غندير راسي بحال انت عمرك قريتي هذا الكهرباء هذا ولا عمرك سمعتي عليها شي حاجه. يلا ركز مزيان. شوف، هذه كتسمى résistance، كتسمى résistance. هذا هو الرمز ديالها، هذا هو الرمز ديالها. Donc كنسميوها résistance، رمزها هي المقاومة بطبيعة الحال. هذا هو الرمز ديالها. ركز مزيان، هنا كنا كنعرف واحد الحاجة اللي كتسمى I. هاد I كتسمى l'intensité. اش كتسمى؟ L'intensité. اذا هذا حيتاش récepteur، يعني كيستقبل الكهرباء، l'intensité كتكون العكس ديال la tension. Donc هذا كيتسمى la tension. وباش نميزو بانه ديال ال résistance كنديرو واحد l'indice هنا كنسميوه UR، U indice R، يعني UR راه ديال ال résistance و I هي l'intensité. الدرس قلنا فيه R وفيه C. هاد C شنو كنرمزو ليها؟ علاش؟ شنو هي C؟ C عندها علاقة بواحد الجهاز اللي كيتسمى le condensateur. هو علاش داير الفيلم. Donc هاد le condensateur كيتميز او لا كيتكون الرمز ديالو من واحد جوج ديال الشراطي قد قد، كيتسموا بالعربية لبوسين، وبالنسبة للناس ديال ال biof كيتسموا les deux armatures. Donc هذا armature وهذا armature. صافي، اللي خاصك تعرف هو ان واحد فيه des charges positives وواحد فيه des charges négatives. واحد العام الشعبة ديال SVT سولوهم في الامتحان الوطني، مثلا عطاوهم I غادا في حال هكذا وسماو هذا A وسماو هذا B، وقال لهم هاد A اش من charge غتكون عنده، واش plus ولا moins؟ ديما دير في بالك صديقي العزيز باللي ان I كتدخل من ال plus وكتخرج من ال moins. ديما l'intensité كتدخل من l'armature اللي فيه les plus وكتخرج من l'armature اللي فيه les moins. دابا كلكم غتسولوني: استاذ، شنو هو le rôle ديال هذا اللي كيتسمى le condensateur، اللي كيتسمى بالعربية مكثف؟ هذا المكثف عزيزي التلميذ، الدور ديالو كنقولوا pour stocker l'énergie، كنخبو فيه الطاقه. واش كلكم كتعرفوا شنو هو ال power bank؟ بطبيعة الحال كتعرفوه. ال power bank كنشارجو منه التليفون. تقريبا نفس le rôle ديال le condensateur. Le condensateur حتى هو كنخبيو فيه l'énergie ومني كنبغيوها كيعطيها لينا. صافي، donc شنو هو le rôle ديالو؟ Pour stocker l'énergie، لتخزين الطاقه. صافي، مزيان مزيان. اللي خاص كذلك تعرف واحد العلاقات مهمين في هذا الدرس هذا. غنبداو باربعة العلاقات مهمين. انا شوف، كنشرح لك الدرس، يعني كنعطيك اللاصق ديال الدرس، كنعطيك شنو هي اهم حاجة كاينه في الدرس وكيفاش تتعامل مع التمارين. دابا غنعطيكم العلاقات ديال هذا الدرس هذا. صافي، انا غنحل les commentaires وكل واحد فيكم يكتب لنا شي علاقة هو عارفها في هذا الدرس. صافي، غير باش هكذا نعرفكم واش باقيين معنا ولا نعسو ولا. Donc كل واحد فيكم في هذا ال live هذا يكتب لنا شي علاقة كيعرفها من العلاقات ديال الدرس الاول. صافي، يلا شباب، جاوبونا في les commentaires. كل واحد فيكم يكتب لنا علاقة من العلاقات ديال هذا الدرس هذا. الناس اللي داروا هذا الدرس هذا، واش عارفين العلاقات ديال هذا الدرس؟ كتبوا لي في les commentaires العلاقات اللي لحد الساعة انت يا عارف في هذا الدرس هذا. كنتي ما عرفت حتى شي علاقه، راه ماشي مشكل، راه ماشي عيب. راه انا درت هذا ال live هذا باش نشرح لخويا كلشي. Très bien، bravo عليكم. هما الناس كيشاركوا معنا العلاقات، كل واحد كيعطينا علاقه. الناس اللي ما فاهمين تا وزه، ماشي مشكل اخويا، راه ماشي عيب، حتى واحد ما تزاد معلم. انا هنايا باش نشرح لك الدروس. صافي، الهدف ديالي هو اي واحد دخل live يفهم. هذا هو الهدف. الحقيقي ديالي، ويا ربي تعاوننا عليه، هو ان اي تلميذ مغربي باغي يفهم ال physique مرحبا به، حنا هنايا كنخدموا معاكم فابور مجانا باش كلشي يستافد. يلا اسمع مزيان. شوف، اول علاقة غادي نبداو بها دابا، عطيني دماغك. اول علاقة هي UR. اي علاقة كتبتها لك من الافضل تنتايا تكتبها من مورايا وتبقى عاقل عليها، R fois I. صافي، UR هي R fois I، هذه قريتها في ال quatrième. كاينه علاقة واحدة اخرى هي Q كتساوي لنا C UC. كلشي غيقول لي استاذ شنو هي C؟ هاد C كتسمى la capacité. اش كتسمى la capacité؟ هاد C هي ان هذاك le condensateur كيهز واحد الكمية ديال الكهرباء، هذيك C كتسمى la capacité. Donc la capacité، هذيك la capacité كنرمزوا ليها باش؟ بال C، وكتكون بالوحدة اللي هي فاراد. باش كتكون؟ بال farad. Donc C باش؟ بال farad، C بال farad. عندنا علاقة واحدة اخرى ديال I. I كتساوي لنا dQ sur dt، هذه العلاقة الثانية ديال l'intensité. وكاينه علاقة واحدة اخرى هي ان I كتساوي لنا، ها انت الا شديتي هاد Q وعوضتيها بال C UC، حيتاش C la capacité قيمة constante غتخرج على برا، غتولي عندنا C dUC sur dt. المشكل بالنسبة لمادة الفيزياء كلشي كيبغيها انها تكون جاهزه، يعني شي حاجة دغيا دغيا. ما كايناش دغيا دغيا. والله ما عصرتي راسك وتبعتي معايا وبقيتي غادي دقه دقه لا فهمتي. ممكن ان يجيب لك راسك انت راك فهمتي، ولكن راك ما كتكونش فاهم داك الشيء 100%، غير كتخربق. صافي، donc خاصك تصبر، ما كايناش شي حاجة بالزربه، اللي كيجي بالزربه كيمشي بالزربه. Donc ربعه العلاقات: UR R fois I، Q هي C UC، و I فيها جوج علاقات. صافي مزيان. وقلنا C كتسمى la capacité. عندنا واحد الوحدات بالنسبة لل C، بالنسبة لهاد السعة هذه. مثلا كانت عندنا ميلي فراد وبغيت نحولها للفراد، فانت عارف ملي كنبغيو نحولو من ال millifarad لل farad كنضرب في 10 اس ناقص 3، وملي كنبغيو نحولو من ال microfarad لل farad كنا كنضربو في 10 اس ناقص 6، 10 اس ناقص 6، وملي كنحولو من nanofarad لل farad كنضرب في 10 اس ناقص 9. هادو غنحتاجوهم بزاف التمارين، 10 اس ناقص 9. وإلا كانت عندنا شي نهار شي حاجة بال picofarad، picofarad وبغيت نحولها للفاراد كنضربها في 10 اس ناقص 12، في 10 اس ناقص 12. خذ واحد ال screen، خلي عندك هاد الورقة هادي. الناس اللي معنا في هاد ال live هذا، 3 2 1 تشك، 3 2 1 تشك. مزيان. شوف، الدرس فيه deux parties، فيه la charge وفيه décharge، فيه الشحن وفيه التفريغ. شنو فيه؟ فيه الشحن وفيه التفريغ. بطبيعة الحال غنبداو بالشحن ولا بالتفريغ؟ باينة باش غنبداو، غنبداو بالشحن باش من موراها نديرو التفريغ. Donc اول فقره غنبداو بها هي charge du condensateur. Donc غادي نتكلموا دابا على الشحن، charge du condensateur. بالعربية استاذ كيتسمى شحن المكثف، تنقولوا شحن المكثف. صافي، يلا تبع معايا مزيان. في الشحن المكثف كتكون عندنا واحد الداره، كيكون عندنا واحد ال circuit. شنو فيه هذا ال circuit هذا؟ اسمع، اول حاجة تيكون circuit داير فحال ما هكذا، فيه هنايا générateur، ها هو دابا كل حاجة غنرسمها لكم. هنا في الجهة الاخرى تيكون عندنا condensateur، هنا تيكون مثلا عندنا condensateur هو هذا، هذا كيتسمى condensateur، وعندنا قلنا هذا كيتسمى résistance، بالعربية كيتسمى مقاومه. صافي، donc هذا résistance وهذا condensateur وهذا كنسميوه اش؟ générateur. صافي، اش كيتسمى هذا شباب؟ كنسميوه générateur. صافي، هنا نقدروا نديروا واحد l'interrupteur، قاطع التيار، قاطع التيار K كيتسمى interrupteur. هنا كاين واحد السؤال، ما كنزربش، شوف ما كنزربش باش كلشي يفهم، ما بغيتش نزرب، بغيت نمشي معاك دقه دقه. هنا كيعطيونا I غادا في هاد le sens هذا، هنا كيعطيونا I غادا في هاد le sens، هنا كيعطيونا I غادا في هاد le sens. I هي هادي، I هي هادي. يقدر يسولكم واحد السؤال، يقول لكم نتوما tracer les tensions ديال هذا وديال هذا وديال هذا. اللي بغيت تبقى عاقل عليه هو ان ال générateur كيكون la tension ديالو مع l'intensité في même sens، غادي نسميوه E. صافي، عقل مزيان، E مع I عندهم même sens، بينما UC تيكون le sens ديالو العكس ديال I، كنسميوه U indice C. وحتى UR غادي يكون العكس ديالاش؟ ديال I. دائما عقل مزيان، UR العكس ديال I، UC العكس ديال I، ولكن E كتكون في نفس المنحى ديال I. صافي، علاش استاذ؟ انا نقول لك علاش، لان هادو كيتسماو des récepteurs، مستقبلات، وهذا كيتسمى générateur. شباب، الى حدود اللحظة واش الامور واضحة بالنسبة لكم؟ جاوبني في les commentaires، راه ال live ديالنا ما غيكونش طويل، ال live ديالنا ما غيكونش طويل وما غاديش يتسجل. غنقسموا لكم اللايفات باش نحيدوا علينا هاد ال partie ديال الكهرباء. Donc اول حاجة غادي نبداو بها هي ما يسمى ب l'équation différentielle. غنبداو بواحد الحاجة كتسمى l'équation différentielle, l'équation différentielle vérifiée par UC. غادي نصيبوا بالعربية المعادله، غنصيب انا وياكم المعادلة التفاضليه ديال من؟ ديال UC. صافي، غنصيب انا وياكم شنو؟ المعادلة التفاضليه ديال UC. يلا اسمع مزيان، اسمع. واش هادشي التاسعة؟ ودابا راه دابا انت كضحك على الوقت. واش التاسعة عمر قريتي هادشي؟ عمر قريتي المكثف؟ عمر قريتي I؟ عمر قريتي E؟ ها حشومه. اسمع، غنديرو اربعة ديال les équations différentielles ديال UC، ديال Q، ديال I وديال UR، وغنخدمو معاكم في la charge وفي ال décharge. غنخدمو معاكم فاش؟ في la charge وفي ال décharge. يلا اسمع مزيان كيفاش غادي نبداو نصايبو هاد l'équation différentielle. اول حاجة كنبداو بها، اولا بعدا كاين شنو هي équation différentielle؟ اسمعني، مني تسمعني قلت لك عطيني l'équation différentielle ديال Y، خاصك توصل ل Y زائد شي حاجة و la dérivée ديال Y. يعني بالدارجة خاصنا نوصلوا ل Y و la dérivée ديال Y. ملي كتوصل ل Y و la dérivée ديال Y كتسمى équation différentielle. مثلا قلت لك عطيني l'équation différentielle ديال Z، لاش خاصني نوصل؟ خاصنا نوصلوا ل Z و la dérivée ديال Z. ملي كنوصلوا ل Z و la dérivée ديال Z كتسمى équation différentielle ديال Z، بالعربية كتسمى معادلة تفاضليه ديال Z. دابا الا قلت لكم عطاوني المعادلة ديال UC، المعادلة التفاضليه ديال UC، لاش خاصني نوصل؟ خاصني نوصل ل UC و la dérivée ديال UC. ملي كنوصل ل UC و la dérivée ديال UC كتسمى معادلة تفاضليه. وكي غندير ليها؟ ها انت كي غدير ليها. اول حاجة غنبداو بها، غنقول ليه d'après، اسمع، d'après la loi d'additivité des tensions. بالعربية استاذ، استاذ حنا راه ماشي بيوف، حنا راه عربية استاذ. حسب، كنقول ليه حسب قانون إضافية التوترات، إضافية التوترات. يلا اسمع مزيان بابا اش غنديرو. اسمع، الا سولتكم سؤال، شكون هما les tensions اللي غاديين في هذا le sens هذا؟ شكون هما التوترات اللي غاديين في هذا le sens؟ كلشي غيبان ليه اللي غادي في هذا le sens هما UC و UR او لا UR و UC. وشكون هما اللي غاديين في le sens opposé؟ هما E. يعني les générateurs كيساويو les tensions، كيساويو les récepteurs. Les tensions اللي كاينين في ال générateur كيساوي les tensions اللي كاينين في les récepteurs. حنا عندنا غير générateur واحد وعندنا deux récepteurs، donc بالدارجة هذا زائد هذا كيعطيك هذا. صافي، UC plus UR égale E. دراري، هذا شحن ولا تفريغ؟ هذا la charge، هذا la charge. يلا نسولكم السؤال، شنو هي الحاجة اللي ما غتكونش الا كانت décharge؟ شنو هي الحاجة اللي ما غاديش تكون الا كان عندنا décharge؟ جاوبنا في les commentaires جزاك الله خيرا. شنو هي الحاجة اللي ما غتكونش عندنا الا كان عندنا décharge؟ شنو هي الحاجة اللي ما غتكونش عندنا الا كان عندنا décharge؟ بصراحة هاد الجروبات اللي درت ديال الفيس، ديال الواتساب، والله ما كينفعوا في شي حاجة نهائيا لواحد الدرجة ما كتصورش. فهاد les groupes هادو غنحيدهم وغنعاود des groupes جداد اللي غيكونوا خاصين بالناس اللي باغيين يقراو، اللي باغيين يجمعوا راسهم، اللي كيفكروا في الامتحان الوطني، اللي كيبان لهم ان الامتحان الوطني راه ما بقى ليه حتى شي حاجه. Donc هاد les groupes ديال الواتساب غنحيدهم وغنعاود des groupes جداد، لان هاد les groupes هادو صراحة ما عرفت، فيهم واحد النوع ديال التلاميذ ما باغي لا يقرا، ما باغي لا يفهم، ما باغي حتى شي حاجه، غير مخبي وصافي، ومن بحال مخبي على الشتا وصافي. Donc ماشي خدمة هكذاك، ماشي هكذا كتكون الخدمه. Donc شباب، الا كنا غنحيدو في décharge، كنحيدو هذا، كنحيدو E، ما تيكونش عندنا E، يعني غيكون عندنا UC plus UR égale شنو؟ Égale E. UC plus UR égale E، غنحيدو E، غيولي عندنا égale zéro. Donc الفرق ما بين la charge وال décharge شنو هو؟ الفرق ما بين la charge وال décharge هو ان في la charge كنقولوا égale E وفي ال décharge égale zéro. هذا هو الاختلاف. صافي الدراري؟ شوف، اقسم بالله غندير groupe جديد خاص بالناس اللي باغيين يقراو، خاص بواحد الفئة اللي باغا تقرا. صافي، هذا هو اللي كاين. اقسم بالله تا غندير groupe خاص بالناس اللي باغيين يقراو فقط. هذاك الناس اللي باغيين يجيبوا غير rattrapage ولا غادي يسقط ولا، ما عندنا ما نديرو به، ما عندنا ما نديرو بك اخويا. والله اسمح لينا وما ديرهاش من قلة الصواب. حنا بغينا التلاميذ اللي يجيبوا احسن النقاط. ما باغيش تكون معنا في هذا ال groupe هذا، ماشي مشكل، حنا غنحيدو هذا ال groupe هذا وغنديرو groupe خاص بالناس اللي كيليق بهم هذا ال groupe هذا، لان ما جاتش واحد الانسان كيحيد من وقته باش انت تفهم وانت ما مسوقش. Donc راه ما جاتش، باش تكون عارف. Donc هادشي اللي تنقول لكم، راه غنحيد هاد les groupes هادو وغندير des groupes اليوم. اليوم، والله حتى اليوم، والله ما غنعس حتى غنصيب هاد les groupes هادو. غيكونوا des groupes خاصين بالناس اللي باغيين يقراو. مرحبا خويا، باغي تقرا مرحبا، ما باغيش تقرا va dormir، سير تنعس. Donc هانتوما غنكملوا على الخدمة ديالنا. UC plus UR égale E. اسمع اش غادي ندير. ودابا هو امتى غيبدا يجيب، يبدا يبكي؟ حتى شهر 3: استاذ، جبت rattrapage، rattrapage، انا ما بغيتش، ثاني عام، ثاني عام و rattrapage. وفين كنتي ملي كنا تنقراو حبيبي؟ فين؟ ما اول مرة عرفتك. ماشي مشكل. UC، او بنت خالتي نجحات وانا UR. سؤال، UR واش عندها شي علاقة في الدرس؟ UR عندها علاقة في الدرس. شنو هي UR؟ هي R fois I. Très bien، UR هي R fois I égale E. دابا غنسولكم سؤال، هاد I شحال فيها من علاقة في الدرس يا شباب؟ جاوبونا في les commentaires. هاد I شحال فيها من علاقة في الدرس؟ جاوبنا الله يجازيك بخير وقول لنا I شحال قلت لكم فيها من علاقة في الدرس. قلنا فيها جوج، كاينه وحده فيها DQ وكاينه وحده فيها CDUC. سؤال، سؤال، هاد I واش نعوضوها بالاولى اللي فيها Q ولا نعوضوها باللي فيها UC؟ مع العلم انت كتصيب l'équation différentielle ديال UC، انت كتصيب المعادلة التفاضل ديال UC، سهله. انت كتصيب l'équation différentielle ديال UC، donc هاد I واش نعوضو باللي فيها UC ولا اللي فيها Q؟ اللي فيها UC. استاذ، كيفاش ندخل لهذا ال groupe هذا؟ غنلوح لكم les liens في ال lien ديال ال groupe، غنلوحو في ال canal. ال lien ديال ال groupe غنلوحو لكم في ال canal. UC زائد R، غنحيدو I وغنبدلوها بال C dUC على dt. وها انت صيبتي اول équation différentielle. هذه كتسمى دابا l'équation différentielle ديال UC. هذه كتسمى المعادلة التفاضليه ديال من؟ ديال UC. استاذ، دابا غنصيبو en fonction ديال Q، en fonction de Q. غادي نصيبو en fonction de Q، غادي نصيبو بدلالة Q. كيفاش غنصيبو ديال Q الدراري؟ باش غنبداو بنفس الخطوات. غنقول ليه d'après la loi d'additivité des tensions، حسب قانون اضافية التوترات. شحال عندي من توتر شباب؟ عندنا ثلاثه. شنو هما ثلاثه؟ UC plus UR égale E. نسولكم عاوتاني، هذا charge ولا décharge؟ استاذ، راه قلتي égale E، donc راه كيتسمى la charge. واجي نسولكم، الا كانت égale zéro شنو غيتسمى؟ غيتسمى décharge. غنخليو UC plus UR، R fois I égale E. يلا اسمع، نقول لكم دابا هاد I قلت لكم فيها جوج علاقات، كاينه وحده فيها UC وكاينه وحده فيها Q. اين وحده غنخدم بها؟ واش اللي فيها UC ولا اللي فيها Q؟ اللي فيها Q، حيت انت دابا كتصايب l'équation ديال Q. UC زائد R I غنعوضوها ب dQ sur dt égale E. اي واحد دابا سولتو فيكم واش هذه كتسمى équation différentielle، خاص يقول لي لا. علاش لا؟ حيتاش l'équation différentielle، كيف ما اتفقت معكم، خاص تكون فيها y و la dérivée ديال y، خاص يكون فيها z و la dérivée ديال z، خاص يكون فيها UC و la dérivée ديال UC. هذه ديال Q، خاص يكون فيها Q و la dérivée ديال Q. ها هو كاين la dérivée ديال Q، ولكن ما كاينش Q. شنو كاين بلاصتو؟ UC. سؤال، UC باش تولي هي Q شنو خص يكون حداها؟ UC باش نردوها هي Q شنو خاص يكون حداها الدراري؟ UC باش نردوها Q شنو خص يكون حداها؟ UC باش نردوها Q شنو خص يكون حداها؟ UC باش نردوها هي Q شنو خص يكون حداها؟ احسن استاذ دوز مع باك 2022. خويا اسماعيل، اسماعيل انت هو اسماعيل، مرحبا بك. احسن اسماعيل واسماعيل، تحية خاصة لاسماعيل واسماعيل واسماعيل. لا لا حبيبي لا، اللي قال لي UC هي Q على السي مسكين، دابا هذا غير حافظ. ها الدراري كيحفظوا مساكن، واش غدير ليهم؟ انا قلت لك بابا UC، UC باش نردوها هي Q، UC باش نردوها هي Q شنو خصنا نديرو ليها؟ خاص نضربها في ال C. Donc غادي نضرب هنا في ال C، غنضرب هنا في ال C، وغنضرب هنا في ال C، وغنضرب هنا في ال C. سؤال، شنو هي دابا C UC؟ هي Q، شتيها؟ زائد RC dQ sur dt، اش كتساوي هادي؟ EC. سؤال، واش هادي ديال la charge ولا ديال décharge؟ استاذ، هادي راه ديال la charge. واجي نسولك بطل، الا كنتي باغي تصايب ديال décharge شنو هي الحاجة اللي غتبدل؟ الحاجة اللي غتبدل هي في عوض هاد E غتكون zéro، وفي عوض هاد E غتكون zéro، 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 وتا هنا غيكون zéro. صافي. خويا هرموش، تحياتي. شوف، اي واحد في المغرب خاصو شي سياره، خاصو شي agence ديال les voitures، ما كاين ما احسن من هاد السيد هذا. وتيعطيك، شوف، تيعطيك الطوموبيل وضربها انت مع، لا ما تضربهاش. المهم شوف، التعامل، اللي خاصو شي طوموبيل، اللي خاصو اي حاجة في les voitures، هاد السيد اللي طاقيت لكم هنايا، دخلوا عنده، دخلوا عنده. انا تنقول لكم والديكم، شي واحد جاي من السفر في عائلتكم خاصو شي طوموبيل، ها هي احسن agence. ماشي اشهار، والله ما اشهار، هذا راه صاحبي هذا، باش تكونوا عارفين. صافي، دابا غادي نصايبو واحد الحاجة مهمه. دابا غادي نمشيو نصايبو l'équation différentielle ديال I. ديال اش؟ ديال I، ديال I، ديال I. يلا اسمع خويا، دابا صيبت معاك ديال UC وصيبت معاك ديال Q، دابا غنصيب معاك ديال I وديال UR. صافي، ديال I وديال UR. يلا اسمع كيفاش كنصايبو ديال I. بزاف منكم ما عارفش كيفاش يصيب ديال I بدلالة I. والله ما نكذب عليكم، الا شحال من واحد دابا فيكم ما غيكونش كيعرف يصيب ديال I. كيفاش غنصيبو ديال I؟ اسمع، غنقولو d'après la loi d'additivité des tensions، بالعربية حسب قانون اضافية التوترات. شحال عندي من توترات دراري؟ ثلاثه. شنو هما ثلاثه؟ UC و UR و E. يلا شوف، غنمشي معاكم بالعرض البطيء. هذا la charge ولا décharge؟ La charge. باش عرفتي la charge؟ حيتاش égale E، ولو كان décharge غيكون zéro. مزيان. UC خليوها UC، UR هي R fois I égale E. يلا دابا سمع اش غنديرو. دابا سمع سميتك، غن dériver هادي ون dériver هادي ون dériver هادي، غن dériver هادي ون dériver هادي ون dériver هادي. غير هو باش نتفق معاكم، بالنسبة ل E fois I، الا كانت بحال هكذا العلاقة وما كانتش بحال هكذا، غن dériver هادي ون dériver هادي ون dériver هادي. وبغيت ن dériver ها، غتولي عندنا E di sur dt. اما الا كانت غير E بوحدها، الا كانت غير E بوحدها، la dérivée ديالها هو شحال؟ هو zéro. نفس القضية بالنسبة ل R fois i. الا كانت R fois i، شنو هو la dérivée ديالها؟ هو R di sur dt. اما الا كانت غير R، شنو هو la dérivée ديالها؟ هو zéro. C'est clair؟ مزيان. يلا شوف معايا دابا، هادي غتولي عندنا dUC sur dt، la dérivée ديال UC sur dt. كيف ما قلت لكم، هادي غتولي عندنا R di sur dt، di sur dt. وشنا هي la dérivée ديال E الدراري؟ La dérivée ديال E هي zéro، حيتاش ما فيهاش i، مكتوبة بوحدها. نسولكم سؤال، هاد الكتابة هادي واش كتشبه لشي علاقة في الدرس؟ شوف ليا مزيان وقول لي، هادي اللي هي dUC على dt واش كتشبه لشي علاقة في الدرس؟ جاوبني في les commentaires، واش كتشبه لشي علاقة في الدرس؟ جاوبنا في les commentaires، واش كتشبه لشي علاقة في الدرس؟ ها؟ جاوبونا عافاكم. جاوبنا عافاك، قول لينا. كتشبه ال i، très bien. Donc هادي كتشبه ال i، شتوها؟ كتشبه ال i. شنو خاص يكون حداها باش تولي هي i؟ خاصها C. شتوها؟ دابا هادي وقلت لك ماشي كتشبه، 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 الشبه، في شبه، نعم في شبه. شنو هو الشبه؟ هو dUC sur dt. Donc باش تولي هي i خاصها C. شنو خاصها؟ خاصها C. غنضرب هادي في ال C وهادي في ال C وهادي في ال C. يلا سمع سميتك، سمع سميتك. غنضرب هادي في ال C وغنضرب هادي في ال C وغنضرب هادي في ال C. والله شوف، اللي ما كانش فاهم هاد الشيء هذا وفهمو دابا، ما نسمحش لك امام الله، والله ما نسمح لك. وما قلتيها لصحابك وما partagé تي هاد الشيء مع صحابك، ما غنسمحش ليك. C dUC هي i زائد R C di sur dt، di sur dt. واشنو كتساوي هادي؟ zéro fois C هي zéro. صافي، مزيان مزيان. اجي نسولك، واش هادي l'équation différentielle ديال la charge ولا décharge؟ استاذ، نعل الشيطان، راه قلنا في الاول égale E، donc كتمثل la charge. واجي نسولكم، الا كانت décharge شنو غيكون هنايا؟ Zéro، zéro، و la dérivée ديال zéro هي zéro. فهمتوني؟ الا كانت décharge غيكون هنايا zéro، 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 zéro. يعني finalement كون قلت لكم غير فحال هكذا وقلت لكم دابا هذه ديال la charge ولا décharge؟ ديالهم بجوج، ديال la charge وديال décharge. دابا غندير وحده اخرى ديال UR. دابا غنصايب معاك بدلالة UR. دراري، واش الى حدود اللحظة هادشي واضح؟ جاوبني في les commentaires. باش غنبداو عاوتاني؟ غنبداو ب d'après la loi d'additivité des tensions، حسب قانون اضافية التوترات. صافي، donc هذا ماشي décharge، هذا la charge، حيتاش في الاول كاينه E. مادام هنا كاينه E، E و zéro، donc هنا كيتسمى charge. اما لو كانت هذه zéro، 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 كيتسمى décharge. فهمتوني ياك؟ مزيان. دابا بغينا نصايبو ديال UR. يلا بلاتي نسولك، الا بغيت نصايب l'équation ديال UR، لاش خاصني نوصل؟ خاصني نوصل UR زائد شي تخربيقه la dérivée ديال UR. صافي، الا وصلنا لهادي كتسمى اش؟ Équation différentielle. يلا سمع، انا عاد جيت، ايوا عاد جيتي، اش غنقول لك دابا؟ بغيتي زعما كنخليكم ال live مسجل. متابعك من الجزائر بارك، مرحبا مرحبا. الناس ديال الجزائر، خاوه خاوه، الناس من الجزائر كيتبعونا، مرحبا بك مرحبا بك. ولكن راه la coupe ديال المغرب باش تكون عارف، ما يخرجش من المغرب، واخا ما نعرف اش غنديرو، ما يبقى في المغرب. خاوه خاوه، مرحبا بكم ومبروك الفوز ديالكم. دابا غادي نمشيو لديال UR. باش غنبداو؟ الا بغينا نصايبو l'équation différentielle ديال UR، غنقول ليه UC plus UR. باش تعرف، UC plus UR égale شنو؟ Égale E. هذا charge ولا décharge؟ هذا la charge. واجي نقول لك، وإلا كان عندنا décharge، الا كان عندنا décharge. واش نديرو égal E ولا نديرو égal zéro؟ استاذ، راه décharge كنديرو égal zéro. دابا واش كلشي فهم شنو الفرق ما بين la charge وال décharge ولا لا؟ La charge كنديرو égal E وال décharge égal zéro. دابا اسمع اش غنديرو، اسمع، غنديريفي هادي ونديريفي هادي ونديريفي هادي. شنو غتولي هادي؟ dUC على dt زائد هادي غتولي dUR على dt. وإلا فهمتي غير شويه، الا فهمتي غير شويه، شنو هي la dérivée ديال E؟ جاوبنا في les commentaires، شنو هي la dérivée ديال E؟ فما حاجه، فما حاجه، فما حاجه. شنو هي la dérivée ديال E؟ La dérivée ديال E. والله تنحبكم برشا انايا، برشا برشا، نحبك برشا. انت كاين، انت مزيان، جاوبتي مزيان، كتساوي zéro، صافي، مزيان. استاذ، ويلا كان décharge، الا كان décharge غيكون هنايا zéro، و la dérivée ديال zéro راه هي zéro. يلا دابا اجي نسولكم واحد السؤال، هاد dUC هادي ما كتشبهش لكم لشي علاقه؟ جاوبني في les commentaires، قول لي واش dUC ما كتشبهش لك لشي علاقه؟ جاوبني في les commentaires وقول لي واش dUC ما كتشبهش لك لشي علاقه. ها انت، dUC sur dt زائد dUR على dt كتساوي لنا zéro. يلا جاوبني في les commentaires، واش هادي ما كتشبهش لكم لشي علاقه؟ كتشبه لنا ال I. سؤال، باش نردوها هي شنو خاصها؟ خاصها C. غنضرب هنا في ال C ونضرب هنا في ال C ونضرب هنا في ال C. يلا اجي نقول لك شنو هي دابا. C dUC هي I زائد C dUR على dt كتساوي لنا zéro. صديقي العزيز، واش نقدروا نعتبروا باللي ان هذه équation différentielle ديال UR؟ لا. علاش لا؟ حيتاش ما عندناش UR. وشنو عندنا؟ عندنا I. اذا سؤال، الا بغينا نردوها ديال UR، فاش خاصني نضرب I باش تولي UR؟ سهله، غنضرب هادي في R وغنضرب هادي في R وغنضرب هادي في R. اذا سؤال، شنو هي R fois I؟ هي UR زائد RC dUR على dt égale zéro fois R هو zéro. صافي يا شباب. الله الا شوف، احبكم برشا. احسن استاذ، تلاميذ تبعوا معاه حتى حنا حتى لاخر لحظه. انا متابعه ديالو، راه دار معنا داكشي اللي تحت والله حتى داكشي اللي خدمنا لقاوه في الصباح، والله العلي العظيم، والله شاهد على ما اقول. الا داكشي اللي خدمت معاهم ليلة الامتحان والله تلقاوه. واحد ال partie بعدا ديال ال modulation قلت لهم شوف، غتمشي غتلقاها، غتمشي غتدخل غتلقى ال modulation، والله تلقاوها، بالله والله تلقاوها، اقسم بالله تلقاوها. ما كنتكلموش من فراغ. Donc واش الفكرة واضحه؟ واش كلشي مفهوم؟ جاوبونا. هاي شوف شوف، ها تعالى وبركاته. شوف هذا البث المباشر، قرا قرا. نهار هذا 28 ماي، الغد ليه الامتحان modulation، والله تلقاوها بالله. مرحبا بجميع التلاميذ ديالنا. الصوت والصوره، واش مزيان؟ لا مزيانين. زيد قول شي حاجه. واحد تيتسمى اش سي ديال ترى هادشي راه بزاف، ترى الذكريات، ويلي نتايا. يلا اسمع، غنضرب هادي في R وهادي في R وهادي في R، وهادي هي l'équation différentielle ديال من؟ ديال UR. شباب، بغيت نقول لكم خلاصه خلاصه خلاصه، درنا 8 ديال les équations différentielles. لا لا استاذ، درنا غير 4. لا استاذ، درنا 4، درنا 8. درت معاك ديال la charge وهضرت لك على ديال ال décharge، اذا درت معاك 8، 8 ديال les équations différentielles. صديقي العزيز، ها انت دابا غنحطهم كاملين هنايا باش يبانوا لك. ها انت، درنا الاولى ديال la charge ديال UC، كانت هي UC زائد RC dUC. صافي، دابا سال ال live، ساليت ساليت. الا لقيتو هذا ال live هذا ما مسجلش، راه غتلقاوه فين؟ في يوتيوب. غتدخل يوتيوب، كتب prof حارتي، غيطلع لك. Donc ديال décharge فحالها كتكون لنا égale zéro، ها هي UC plus RC dUC على dt. égale zéro. بالنسبة ديال la charge Q، Q زائد RC dQ sur dt égale E fois C. اما بالنسبة لل décharge كتكون في حال هكذا، كتكون Q زائد RC dQ sur dt égale zéro. وبالنسبة ل I كيتشابهوا سواء في la charge سواء في ال décharge. هادو كيتشابهوا سواء في la charge سواء في ال décharge. حتى في ال décharge غيكون في حال هكذا، غتكون I زائد RC dI sur dt égale zéro. وحتى هادي غتكون اش؟ UR زائد RC dUR sur dt égale zéro. وحتى في ال décharge غتكون UR زائد RC dUR sur dt égale zéro. صافي.